السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. المسيح الموعود عليه السلام مبينا مكانة أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم: إن الصحابة رضوان الله عليهم أجمعين هم أدلة منيرة على سيرة النبي صلى الله عليه وسلم، والذي يضيع هذه الأدلة فكأنه يضيع نبوة النبي صلى الله عليه وسلم. فلا يمكن أن يقدر النبي صلى الله عليه وسلم حق التقدير إلا من يقدر الصحابة رضوان الله عليهم، والذي لا يقدر الصحابة لا يمكن أن يقدر النبي صلى الله عليه وسلم أيضا. وإذا قال بأنه يحب النبي صلى الله عليه وسلم فهو كاذب في ادعائه، لأنه لا يمكن بحال من الأحوال أن يحب المرء النبي صلى الله عليه وسلم ويعادي الصحابة رضي الله عنهم. ثم يقول عليه السلام: كان الصحابة جماعة طاهرة لم ينفصلوا عن نبيهم صلى الله عليه وسلم قط، ولم يتوانوا عن التضحية بنفوسهم في سبيله، وقد فنوا في طاعته صلى الله عليه وسلم لدرجة كانوا على أتم الاستعداد دائما لتحمل كل مصيبة ومعاناة من أجله صلى الله عليه وسلم. إذن هذه هي مكانة الصحابة رضوان الله عليهم التي يجب على كل أحمدي أن يضعها أمام عينيه دائما. عندما نقرأ سير الصحابة ونطلع على نماذجهم العملية تبرز أمامنا مكانتهم العظيمة، وهذه المكانة يجب أن تكون مدعاة للفت أنظارنا إلى أن سيرتهم وأسوتهم وأعمالهم ومستوى عباداتهم وطاعاتهم قدوة لنا، يجب أن نجعلها جزءا من حياتنا لا يتجزأ. وسأسرد عليكم الآن بعض الوقائع من سير الصحابة رضوان الله عليهم. كان أبو دجانة رضي الله عنه صحابيا من الأنصار ومن سكان المدينة، وقد أسلم قبل هجرة النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة.
كان له شرف الاشتراك في غزوة بدر، حيث قاتل بكل شجاعة وبسالة. وقد وفق للاشتراك في غزوة أحد أيضا، عندما انقلبت كفة الحرب على المسلمين، بمعنى أن المسلمين قد حازوا الانتصار في البداية، ثم تغير الوضع فجأة وعاود الكفار كرتهم بسبب ترك بعض الصحابة مكانهم، وانقلبت كفة الحرب على المسلمين. كان أبو دجانة من الصحابة الذين كانوا حول النبي صلى الله عليه وسلم. وقد أصيب بجروح بالغة في أثناء الدفاع عن النبي صلى الله عليه وسلم، ولكن لم يتقهقر ولو خطوة واحدة على الرغم من إصابته بجروح خطيرة. وقد ورد في رواية أن النبي صلى الله عليه وسلم أخذ ذات مرة سيفه وقال: من يأخذ هذا السيف بحقه؟ فقام أبو دجانة فقال: أنا آخذه يا رسول الله بحقه. فدفعه إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم، فسأله أبو دجانة: فما حقه؟ قال صلى الله عليه وسلم: ألا تقتل به مسلما ولا تفر به عن كافر، أي يجب أن لا يستخدم هذا السيف إلا لمحاربة الكفار الذين جاءوا لمحاربة الإسلام والقضاء عليه. وجاء في رواية أن أبا دجانة جعل يتبختر به بين الصفين، وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم حين رأى أبا دجانة يتبختر: إنها لمشية يبغضها الله إلا في مثل هذا الموطن. وقد استشهد أبو دجانة محاربا مسيلمة الكذاب يوم اليمامة، وقام بخطة ذكية لفتح باب القلعة التي دخلها مسيلمة، وأغلق على نفسه بابها، فقال لأصحابه: ألقوني في الحصن من فوق السور، علما أن السور كان عاليا جدا، وعندما ألقوه كسرت رجله نتيجة السقوط، ولكنه مع ذلك قاتل بكل شجاعة وفتح باب الحصن فدخله المسلمون. وقد أبدى أبو دجانة شجاعة كبيرة، واستشهد وهو يقاتل بشجاعة عظيمة. وقال ذات مرة لصديق له: ما مفاده؟ لعل الله يتقبل مني عملين، فإني لا أتكلم بكلام لغو، أي لا أغتاب أحدا، وليس في صدري حقد أو ضغينة تجاه أي مسلم. ثم هناك صحابي آخر وهو محمد بن مسلمة، الذي كان من المسلمين الأنصار الأوائل، وكان رجلا شجاعا جدا، وقاتل في غزوة أحد بكل شجاعة، ووقف مع النبي صلى الله عليه وسلم بكامل الثبات والصمود. وقد حظي بشرف كبير أن النبي صلى الله عليه وسلم أنبأ بحقه، وتحققت تلك النبوءة، بحيث أن النبي صلى الله عليه وسلم دفع إليه سيفه وقال: قاتل به ما كان القتال مع المشركين، فإذا رأيت المسلمين يقتل بعضهم بعضا
فاكسره ثم الزم بيتك حتى تهاجم أو تأتيك منية قاضية. فعمل محمد بن مسلمة بنصيحة النبي صلى الله عليه وسلم، وكسر ذلك السيف فعلا بعد استشهاد عثمان رضي الله عنه، واتخذ سيفا من خشب يتغمده. سأله سائل: ما الحكمة في ذلك؟ فقال: قد فعلت ما أمرني به رسول الله صلى الله عليه وسلم، واتخذت هذا أرهب به الناس، أي لن أحمل سيفا من حديد عملا بنصيحة النبي صلى الله عليه وسلم، أما سيف من خشب فلا يضر أحدا. يقول الصحابة أن الفتنة التي بدأت بعد استشهاد عثمان رضي الله عنه لم تؤثر في محمد بن مسلمة، وقد خيم في فلاة تحاشيا للفتن، وكان يقول: أنوي أن أعيش في الفلاة ما لم تزل الفتن. فهؤلاء الصحابة عندما قاتلوا كان السبب وراء قتالهم أن الأعداء هاجموا الدين، ولأن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمرهم بقتال المشركين الذين هاجموا الدين للقضاء عليه. ما دام المسلمون قائمين على ذلك ظلوا أقوياء وغالبين، وحين بدأوا يتقاتلون فيما بينهم ويقطعون رقاب بعضهم منخدعين بكلام المنافقين لم تعد فيهم الوحدة. كانت حكومتهم قائمة ظاهريا، ولكنها ظلت تضعف شيئا فشيئا. فنرى اليوم أن الخلافات بين المسلمين قد بلغت قمتها، وقد تحققت نبوءة النبي صلى الله عليه وسلم الأخرى أيضا، وهي أنه سيحل زمن النور بعد عصر الظلام، وسيأتي المسيح الموعود فآمنوا به والزموا جماعته ففيه البركة. ولكننا نرى أن المسلمين بسبب عدم إيمانهم بهذا المبعوث أصبحوا عطشا حتى لدماء مواطنيهم، وقد أدى ذلك إلى أن العالم غير المسلم يحكم المسلمين اليوم عمليا. نجد أحداثا تفيد أن محمد بن مسلمة رضي الله عنه كان ذا رأي سديد جدا ومطيعا جدا، ومن ثم كان الخلفاء يثقون به كثيرا، وخاصة سيدنا عمر وعثمان رضي الله عنهما قد عهدا إليه بعض المهام الحساسة والأعمال الضرورية. فكان عمر رضي الله عنه يرسله لتقصي الحقائق والتحري عن الشكاوي التي كانت تصله ضد بعض العمال من شتى البلاد والمناطق. من أوائل الصحابة سيدنا أبو أيوب الأنصاري أيضا، فهو سعيد الحظ الذي تشرف بضيافة النبي صلى الله عليه وسلم في أوائل أيام الهجرة إلى المدينة، فكل واحد كان يتمنى أن يقيم النبي صلى الله عليه وسلم في بيته، وكان كل واحد يلتمس من النبي صلى الله عليه وسلم أن يقيم في بيته.
فقال: خلوا سبيل ناقتي فإنها مأمورة. ومن سعادة أبي أيوب أن الناقة وقفت أمام بيته، لكن الناس لم يقتنعوا بذلك أيضا، والتمسوا من حضرته صلى الله عليه وسلم النزول عندهم، فبيوتهم أيضا قريبة. فاقترع النبي صلى الله عليه وسلم، فخرج اسم أبي أيوب الأنصاري حصرا. فأقام النبي صلى الله عليه وسلم عنده، كان بيته ذا طابقين، فأقام أبو أيوب في الطابق العلوي، وقدم الطابق السفلي للنبي صلى الله عليه وسلم. ذات ليلة انكسرت جرة في الطابق العلوي، ومعلوم أنه كانت تستخدم الأواني الفخارية لحفظ الماء، وفي العصر الراهن أيضا في البلاد الفقيرة في العالم الثالث مثل باكستان ودول إفريقيا يوضع الماء في الأواني الفخارية. باختصار، انكسرت الجرة، فظل أبو أيوب وزوجته ينشفان الماء طوال الليل بلحافهما. وفي الصباح أخبر النبي صلى الله عليه وسلم بما حدث ليلا، وطلب منه أن يسكن في الطابق العلوي، فقبل النبي صلى الله عليه وسلم طلبه، فأقام عنده قرابة 6 أشهر أو 7. فسعى أبو أيوب رضي الله عنه جاهدا لأداء حق الضيافة، فكان وزوجته يأكلان من فضل النبي صلى الله عليه وسلم. وقد ورد في الروايات أنهما كانا يتيممان موضع أصابع النبي صلى الله عليه وسلم. ذات يوم لم يجدا في الطعام أي أثر ليديه صلى الله عليه وسلم، وكأنه لم يتناول، فجاءه أبو أيوب وقال له: يا سيدي، لم تتناول الطعام اليوم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: حين أردت أن آكله وجدت فيه بصلا وثوما، وهما لا يعجبانني. فقال أبو أيوب رضي الله عنه: الشيء الذي لا يحبه النبي صلى الله عليه وسلم فأنا أيضا لا أحبه، فلن أتناولهما في المستقبل. ما أروع قصص الحب والعشق هذه. لقد شارك أبو أيوب الأنصاري في جميع الغزوات. في غزوة خيبر قتل زعيم اليهود، فتزوج النبي صلى الله عليه وسلم ابنته صفية. وبعد ليلة الزفاف، حين خرج النبي صلى الله عليه وسلم صباحا لصلاة الفجر، وجد أبا أيوب الأنصاري يحرسه، فسأله النبي صلى الله عليه وسلم: لم تقف هنا حارسا؟ فقال: قد واجه أقارب السيدة صفية الخسارة على أيدينا، وقتل بعضهم أيضا، لذا خطر ببالي أنه قد يأتي أحدهم إلى هنا ويسعى لأخذ الثأر، لذا أتيت إلى هنا حارسا. فدعا النبي صلى الله عليه وسلم بحقه قائلا: اللهم احفظ أبا أيوب كما بات يحفظني. لقد شارك سيدنا أبو أيوب في الحرب مع الروم، مع أنه كان قد أصابه الشيب، وإنما شارك لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان قد بشر بفتح القسطنطينية، فأراد أن يشهده. وأثناء ذلك مرض،
فلما سئل عن أمنيته الأخيرة قال: بلغوا جميع المسلمين سلامي، واجعلوا قبري في أقصى مكان تستطيعون الوصول إليه في أرض العدو. فحمل جثمانه ليلا إلى أقصى مكان يمكن الوصول إليه في بلد العدو ودفن هناك، وقبره ما زال في تركيا. ويخبر الزوار أن الناس قد اخترعوا بعض الروايات على البدع أيضا، منها أن الناس يسألونه قضاء حاجاتهم، ولكنهم لا يسألونه بل يعتقدون أن الدعاء الذي يدعى عند قبره يجاب. على كل حال تخترع قصص أيضا لاحقا. إن الدعاء الذي دعا به النبي صلى الله عليه وسلم بحقه أن يحفظه الله قد قبل، فكان قد شارك في حروب كثيرة ونجا فيها وعاد منها سالما وعاش طويلا. ثم من صحابة النبي صلى الله عليه وسلم عبد الله بن رواحة، وكان شاعرا مشهورا في العرب، وكان مشهورا بلقب شاعر الرسول، وهو الذي بلغ أهل المدينة خبر الفتح بعد انتهاء معركة بدر. هناك أحداث كثيرة لحبه وغيرته للنبي صلى الله عليه وسلم، ومنها عن عروة أن أسامة بن زيد أخبره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ركب حمارا عليه إكاف على قطفية فتكية، وأردف أسامة بن زيد وراءه. يعود سعد بن عبادة في بني الحارث بن الخزرج قبل وقعة بدر، حتى مر بمجلس فيه أخلاط من المسلمين ومن المشركين عبدة الأوثان واليهود، وفيه عبد الله بن أبي بن سلول وعبد الله بن رواحة أيضا. فلما غشيت المجلس عجاجة الدابة خمر ابن أبي أنفه بردائه، ثم قال: لا تغبروا علينا. فسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم وقف فنزل فدعاهم إلى الله عز وجل وقرأ عليهم القرآن. فقال عبد الله بن أبي بن سلول: أيها المرء، إنه لا أحسن مما تقول إن كان حقا، فلا تؤذنا به في مجالسنا. ارجع إلى رحلك، فمن جاءك فاقصص عليه. فقال عبد الله بن رواحة: بلى يا رسول الله، فاغشنا به في مجالسنا، فإنا نحب ذلك. فهو لم يعبأ بما قاله ذلك الزعيم، وإنما أبدى حبه وغيرته للنبي صلى الله عليه وسلم تلقائيا، ولم يبالي بأولئك الزعماء وأهل الدنيا. عن ابن عباس قال: بعث النبي صلى الله عليه وسلم بعض الصحابة في سرية، ومن بينهم عبد الله بن رواحة، فوافق ذلك يوم الجمعة، فغدا أصحابه
فقال: أتخلف فأصلي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم ألحقهم. فلما صلى مع رسول الله صلى الله عليه وسلم رآه في المسجد فقال: ما منعك أن تغدو مع أصحابك؟ فقال: أردت أن أصلي معك الجمعة وأستمع إلى الخطبة ثم ألحقهم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما أدركت فضل غدوتهم، لأنهم خرجوا بحسب التوجيه. وهنا درس لنا أن الطاعة فرض. ورد في الروايات أن عبد الله بن رواحة رضي الله عنه بعد هذا كان أول خارج في الغزو وآخر قافل إلى المدينة. ورد في رواية عن عروة بن الزبير قال: بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم بعثا إلى مؤتة، واستعمل عليهم زيد بن حارثة، فقال لهم: إن أصيب زيد فجعفر بن أبي طالب على الناس، فإن أصيب جعفر فعبد الله بن رواحة على الناس، فإن أصيب ابن رواحة فليرتض المسلمون رجلا. فلما حضر خروج الجيش ووقت وداعهم بدأ عبد الله بن رواحة يبكي، فقيل له: ما يبكيك يا ابن رواحة؟ قال: أما والله ما هي حب الدنيا وضنأ بها، ولكني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأ آية من كتاب الله: وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. فلست أدري كيف بالصدر بعد الورود، أي لا أدري ماذا عسى أن يكون حالي بعد عبور جسر الصراط. ولكن الرسول صلى الله عليه وسلم بشر هؤلاء الذين يتقون الله تعالى بعاقبة حسنة، إذ قال صلى الله عليه وسلم عن أمراء البعث إلى مؤتة: رأيتهم جالسين على أرائك من الذهب في الجنة. فنال هؤلاء الناس مرادهم. يتبين تمنيه للشهادة في بعض أبياته، قال: لكنني أسأل الرحمن مغفرة وضربة ذات فرع تقذف الزبد، أو طعنة بيدي حران مجهزة بحربة تنفذ الأحشاء والكبدا، حتى يقولوا إذا مروا على جدثي: أرشده الله من غاز وقد رشدا. وتفصيل الذين استشهدوا في مؤتة هو أنه يتبين عند الوصول إلى مؤتة أن الغساسنة استمدوا هرقل الروم ضد المسلمين، وهو أرسل جيش 200,000 لمواجهة المسلمين. وفي هذه المناسبة تشاور أمراء جيش المسلمين وقالوا: نكتب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فنخبره بعدد عدونا، فإما أن يمدنا برجال وإما أن يأمرنا بأمره فنمضي له. فشجع عبد الله بن رواحة الناس ورفع همتهم بشعره، فتقدم جيش المسلمين المكون من 3,000 شخص لمواجهة جيش من 200,000 جندي.
قال زيد بن أرقم رضي الله عنه وهو يذكر أمنية عبد الله بن رواحة رضي الله عنه للشهادة: اصطحبني عبد الله بن رواحة إلى غزوة مؤتة مردفا إياي على راحلته. وكان عبد الله بن رواحة كفل زيد بن أرقم يتيما ورباه. يقول: سمعت ذات ليلة عبد الله بن رواحة يردد الأبيات التالية التي يذكر فيها أهله ويقول: الآن لن أعود إليكم أبدا. وكان يتغنى بهذه الأبيات بكل سرور، ويخاطب فيها زوجته ويقول: إذا بلغتني وحملت رحلي مسافة 4 بعد الحساء، فزادك أنعما وخلاك ذم، ولا أرجع إلى أهلي ورائي. وكأنه يعطي رسالة لأهله غائبا. فلما سمع زيد الولد الصغير هذه الأبيات بكى حزنا، فخفقنه بيده وقال: ما يضرك يا لك أن يرزقني الله الشهادة وترجع بين شعبة الرحل. ثم نزل نزلة من الليل فصلى ركعتين وعاقبهما دعاء طويلا، ثم قال لي: يا غلام. فقلت: لبيك. قال: هي إن شاء الله الشهادة. وأرى عبد الله بن رواحة كمالات الشجاعة في ميدان الجهاد، كما روى عبد السلام بن النعمان بن بشير أن جعفر بن أبي طالب حين قتل دعا الناس عبد الله بن رواحة وهو في جانب العسكر، فتقدم فقاتل وارتجس مخاطبا نفسه: يا نفس إلا تقتلي تموتي، هذا حمام الموت قد صليت، وما تمنيت فقد أعطيت، إن تفعلي فعلهما هديت. وروى مصعب بن شيبة قال: حين استشهد زيد وجعفر نزل ابن رواحة للقتال، وحين أصيب برمح راق الدم من جسده، فاستقبل الدم بيده فدلك به وجهه، ثم صرع بين الصفين، أي بين الأعداء والمسلمين، ولكنه لكونه أمير الجيش ظل يشجع المسلمين ويحمسهم حتى آخر نفسه، ويدعوهم مستنجدا بأسلوب ملؤها التأثير والعاطفة، فقال: يا معشر المسلمين، إن جسد أخيكم الميت أمام عدوكم، فتقدموا وذبوا عن لحم أخيكم. ففي ذلك الوقت شن المسلمون هجوما شديدا على الكفار، فلم يزالوا كذلك حتى استشهد عبد الله رضي الله عنه. أخبرت أرملته عن بعض ميزاته، وذلك حين تزوجت بعد استشهاده، فقال زوجها: أخبريني عن صنيع عبد الله بن رواحة في بيته. فما أحسنها من شهادة أتلت بها، إذ قالت: كان إذا أراد أن يخرج من بيته صلى ركعتين، وإذا دخل بيته توضأ وصلى ركعتين، لا يدع ذلك أبدا. هؤلاء الناس هم الذين كانوا يذكرون الله تعالى في كل حال وحين. ورد في رواية عن مستوى طاعته عن أبي ليلى: كان النبي صلى الله عليه وسلم يخطب، فدخل عبد الله بن رواحة فسمعه يقول: اجلسوا، فجلس مكانه خارج المسجد. فلما فرغ صلى الله عليه وسلم قال مخاطبا عبد الله بن رواحة: زادك الله حرصا على طواعية الله وطواعية رسوله.
أما عن المستويات التي بلغها الصحابة فيما يتعلق بالحديث عن الدين وعقد المجالس الدينية والنقاش البناء الهادف وأداء حقوق الآخرين، فعن أبي الدرداء أنه قال: أعوذ بالله من أن يطلع علي يوم لا أذكر فيه عبد الله بن رواحة، إني لأذكره كل يوم، ذلك لأن عبد الله بن رواحة كلما لقيني من الخلف وضع يده على منكبي، وكلما استقبلني من الأمام وضع يده على صدري وقال: يا أبا الدرداء، تعال نؤمن ساعة، أي نتكلم في أمر الإيمان ونجدده. ثم كان يجلس معي وكنا نتحدث في ذكر الله ما شاء الله أن نذكره، ثم كان يقول لي: يا أبا الدرداء، هذه مجالس الإيمان. لقد قدم هؤلاء الذين كانوا يعقدون مجالس الإيمان أسوة لنا يجب علينا التأسي بها. كيف كان النبي صلى الله عليه وسلم ينظر إلى كلام ابن أبي رواحة هذا ومجالسه؟ فعن أنس بن مالك قال: كان عبد الله بن رواحة إذا لقي الرجل من أصحابه يقول: تعال نؤمن بربنا ساعة. فقال ذات يوم لرجل، فغضب الرجل فجاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، ألا ترى إلى ابن رواحة يرغب عن إيمانك إلى إيمان ساعة؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم: يرحم الله ابن رواحة، إنه يحب المجالس التي تباهى بها الملائكة. كان عبد الله بن رواحة شاعرا فحلا، وكان من شعراء الرسول صلى الله عليه وسلم الثلاثة، والآخرون هما كعب بن مالك وحسان بن ثابت، وكان شعره رجزا. يقول صاحب معجم الشعراء: كان عبد الله بن رواحة يتبوأ مكانة عالية بين فحول الشعراء في الجاهلية وكذلك في الإسلام. ومن أحسن ما مدح به رسول الله صلى الله عليه وسلم قول عبد الله بن رواحة: لو لم تكن فيه آيات مبينة كانت بديهته تنبئك بالخبر. أي حتى ولو لم يكن عند محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم ما عنده من آيات بينات دالة على صدقه، لكفى وجهه وحده دليلا على صدقه. هؤلاء هم القوم الذين كانوا عشاقا صادقين لرسول الله صلى الله عليه وسلم، وقد عرفوا الحق بمجرد رؤية وجهه صلى الله عليه وسلم. ثم نجد في التاريخ ذكر أخوين صغيرين شجاعين شجاعة مدهشة، أعني معاذ بن الحارث بن رفاعة ومعوذ بن الحارث بن رفاعة، حضرا بدرا وشاركا في قتل أبي جهل. كانت معركة بدر حامية الوطيس، وكان أمام المسلمين عدو يفوق عددهم 3 أضعاف، وكانوا مدججين بالسلاح من كل نوع، وقد خرجوا مصممين على محو أي أثر للإسلام. وكان عدد المسلمين المساكين قليلا جدا،
لقد ذكر هذا الحادث ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه أيضا في كتابه سيرة خاتم النبيين صلى الله عليه وسلم. كانوا يعيشون في غربة وفقر، وكانوا لقمة سائغة أمام أهل مكة نظرا إلى الأسباب المادية. ولكن حب التوحيد والرسالة قد غمرهم بعاطفة جعلتهم أقوى من كل شيء في الدنيا، وقد نفخ فيهم إيمانهم الحي قوة خارقة. لقد قدموا في ساحة القتال للدين خدمة لا يوجد لها نظير في العالم. نجد كل واحد منهم يحن شوقا للتضحية بنفسه في سبيل الدين. أما حماس الأنصار فنجده جليا فيما رواه عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه، إذ قال عندما بدأ القتال نظرت إلى يميني ويساري فإذا طفلان أنصاريان واقفان على يميني ويساري، فأصاب قلبي قلق لأن المرء يعتمد في مثل هذه المعارك إلى حد كبير على من يكون على يمينه وشماله، إذ لا يقاتل جيدا إلا من كان جانباه محميين، فكيف يحميني هذان الطفلان؟ وبينما أنا في ذلك إذا سألني أحدهما بصوت خافت وكأنه يريد كتمان صوته عن صاحبه وقال: يا عم، أين أبو جهل الذي كان يؤذي النبي صلى الله عليه وسلم في مكة؟ فقد عاهدت الله على أن أقتله أو أقتل في هذه المحاولة. يتابع عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه: قبل أن أجيب على سؤاله سألني الطفل عن جانب الآخر بصوت خافت السؤال نفسه، فأدهشتني شجاعتهما، لأن أبا جهل كان قائد الجيش وكان يحيطه من حوله كبار المقاتلين المحنكين، فأشرت إليه بيدي وقلت: ذلك هو أبو جهل. وما إن أشرت حتى انقضى عليه انقضاض البازي على فريسته، وخلصا إليه في لمح البصر يشقان صفوف العدو، وضرباه بسرعة وأسقطاه من راحلته، وأصحابه ينظرون ولم يستطيعوا فعل شيء. كان عكرمة بن أبي جهل مع أبيه، ولكنه لم يستطع حمايته منهما، إلا أنه ضرب معاذا ضربة قطعت يده اليمنى جزئيا فتدلت، فحاول معاذ مطاردة عكرمة ولكنه نجا منه، ولما كانت يده المقطوعة المتدلية تعيقه في القتال فنزعها بشدة وفصلها عن جسده ثم واصل القتال. فغيرة هذين الطفلين الإيمانية وحبهما للنبي صلى الله عليه وسلم نفختا فيهما الشجاعة، بحيث صمما على ألا يقاتلا أبا جهل بأيديهما، ذلك العدو الذي أراد القضاء على الإسلام وآذى النبي صلى الله عليه وسلم عدة سنوات. لم يكن هؤلاء الصحابة مثل الجهاديين المزعومين الذين يوجدون اليوم، والذين يعلمون الصغار التطرف قائلين هلموا وقاتلوا في سبيل الإسلام، بل كان أولئك القوم يحاربون لهدف عظيم، إذ كانوا يقولون: لم يتركنا العدو نعيش بأمن وسلام مع أننا تركناه وهاجرنا من عنده، فالآن لا بد لنا من تقديم التضحية توطيدا للسلام وقضاء على الفتنة. أما اليوم فإن هؤلاء الجهاديين يريدون الاستيلاء على الحكم، فيخطفون الشباب قسرا ويعلمونهم التطرف. فكان هناك خبر قبل أيام أن طفلا عمره 14 سنة نجا من أيدي هؤلاء وهرب، فقص قصته أنه كان عائدا من المدرسة فاختطفوه قهرا،
ثم قاموا بتدريبه جبرا، إذ لم يرضى أولا بذلك فعاملوه بقسوة حتى رضي، فكان يخوض القتال مكرها عليه، وقد نجا منهم بصعوبة وهرب. فهذه المجموعة من المسلمين تقوم بمثل هذه التصرفات باسم الإسلام، مع أن تصرفاتها تنافي تعاليم الإسلام كل المنافاة. لا شك أن المسلمين حاربوا وضحوا بأرواحهم، وكانوا مغمورين بعاطفة التضحية، ولكن كان هدفهم حماية الدين وإرساء السلام في العالم. إذن هناك فرق كبير بين هؤلاء الجهاديين وبين أولئك المجاهدين الأوائل. يقول المسيح الموعود عليه السلام: أود أن أرى نموذج الصحابة نفسه في أفراد جماعتي، وهو أن يقدموا الله، ولا يعرقل شيء سبيلهم، ولا يحسب أموالهم وأرواحهم شيئا. تصلني بطاقات من بعض الناس يتبين منها أنهم إذا واجهوا خسارة في تجارة أو عمل آخر، أو واجهوا ابتلاء، وقعوا في الشبهات فورا، أي يظنون أنهم ربما أخطأوا في الإيمان بالمسيح الموعود فتعرضوا لهذا الابتلاء، وهكذا يقعون في مثل هذه الشبهات بخصوص الدين وبالله تعالى وبالمسيح الموعود عليه السلام أيضا. يقول حضرته: فإذا كان حالهم على هذا المنوال، فيمكن لكل شخص أن يفهم كم هم بعيدون عن الهدف والغرض الحقيقي. فكروا ما الفرق بينهم وبين الصحابة، إذ كان الصحابة يريدون أن يرضوا الله مهما واجهوا في هذا السبيل من المصائب والمصاعب. لو لم يواجه أحدهم المصائب والمشاكل لبعض الوقت بكى واضطرب، أي أن بعض الصحابة كانوا على اليقين بأن وقوعهم في المصائب والمشاكل وصبرهم عليها سوف يزيدهم قربا لله تعالى. يقول حضرته: وكانوا قد فهموا أن تحت هذه الابتلاءات تكمن شهادة مرضاة الله وكنزها. وهنا ذكر حضرته عليه السلام بيتا من الشعر باللغة الفارسية، ومعناه: كلما تعرض هذا القوم لابتلاء من الله تعالى، فسيرون أن تحته يكمن كنز كرم الله تعالى وفضله. ثم يقول حضرته: إن القرآن الكريم زاخر بالثناء على الصحابة، فاقرؤوه لتعلموا أن حياة الصحابة كانت حجة عملية على صدق النبي صلى الله عليه وسلم. المكانة التي احتلها الصحابة ذكرها القرآن الكريم قائلا: ومنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر، أي نال بعضهم الشهادة وكأنهم حققوا مرامهم، وبعضهم ما زالوا ينتظرون لتكتب لهم الشهادة. لم يركن الصحابة إلى الدنيا، ولم يتمنوا أن تكون أعمارهم طويلة، أو أن يكون لهم أموال وثروات، أو ينالوا أسباب عيش الرفاهية وهدوء البال. عندما أتأمل في أسوة الصحابة أقر عفويا بقوة النبي صلى الله عليه وسلم القدسية وكمال فيضه، كيف قلبهم رأسا على عقب ووجههم إلى الله تعالى: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. يقول حضرته: ملخص الكلام أن من واجبنا أن نتحرى رضا الله تعالى دائما، ونجعله تعالى وحده نصب أعيننا. يجب أن نبذل كل مساعينا واهتمامنا لنيل رضا الله تعالى، وإن كان بعد تجشم المعاناة والشدائد. إن رضا الله تعالى أفضل وأعلى من كافة الملذات الدنيوية. وفقنا الله تعالى لأداء هذا الواجب على أحسن ما يرام، آمين. بعد الصلاة سأصلي صلاة الغائب على أحمدي مخلص من غانا، السيد حاج إسماعيل بيكي آدو، الذي وافته المنية في 8 من مارس عن عمر يناهز 84 عاما. إنا لله وإنا إليه راجعون. كان أحمديا بالولادة، وكان اسم أبيه إسماعيل وابينا آدو، واسم والدته جنة آدو. كان والده مسيحيا فأسلم ودخل في الجماعة في عام 1928. توفيت والدة السيد آدو بينما كان لا يزال صغيرا. لقد تلقى السيد آدو دراسته الثانوية في مدرسة تعليم الإسلام في كماسي، كما أكمل دراسة البكالوريوس باللغة الإنجليزية في عام 1964.
وبعدها أكمل دراسته المهنية في كلية تأهيل المدرسين بغانا. لقد عين مدرسا في عدد من الأماكن، إلى أن عين في 1980 نائب مدير المدرسة في المنطقة الوسطى المسمى بسالت بوند، وكانت تلك المدرسة تدرس بالإنجليزية. كان يهتم بتوفير المرافق اللازمة للطلبة المسلمين في كل مدرسة عين فيها، بل أنشأ مسجدا أيضا للطلبة المسلمين في إحدى المدارس. ثم عين أستاذا للغة الإنجليزية في جامعة العلوم والتكنولوجيا في كوامي ناكوما، كما أتيحت له فرصة التدريس في كليات أخرى مختلفة. ولقد ألف كتابا أيضا في طريقة تعليم اللغة الإنجليزية، وقد لاقى الكتاب صيتا وإعجابا كبيرين، وأدخل في المقرر في غانا ونيجيريا، وبناء على ذلك أعطيت له من دائرة التعليم جائزة ومنحة. ولقد أتم دراسة الدبلوم في اللغة الإنجليزية في جامعة بنغور في ويلز ببريطانيا. ومن خدماته للجماعة أنه خدم الجماعة على مناصب شتى في غانا، واختارته حكومة غانا في 1980 سفيرا لها في إثيوبيا. وبينما كان هناك عينته منظمة الأمم المتحدة رئيسا للجنة OAU الوحدة الإفريقية، فلعب دورا بارزا في استقلال موزمبيق وأنغولا. عين لفترة قصيرة سفيرا في ليبيا أيضا. وكانت ميزته الفريدة أنه كان يؤثر الدين على الدنيا حيثما توجه وأقام، كما أنه كان يحافظ على هويته دوما. لما هاجر الخليفة الرابع رحمه الله إلى بريطانيا، وادعى السيد إسماعيل آدو أيضا حياته السياسية، وانتقل إلى بريطانيا مع أهله وأولاده ليكون أقرب إلى الخلافة. وهنا أيضا ظل يعلم مدرسا في أحد المدارس. كان يكون حبا عميقا للخلافة، وقد أظهر نموذج الحب والإخلاص والطاعة مع كل خليفة. لما كون الخليفة الرابع رحمه الله لجنة للرد على سلمان رشدي، فقد جعل إسماعيل آدو عضوا فيها. كان فعالا ويقوم بخدمات بارزة في مجال التبليغ، إذ كان يقيم طاولات دعوية في مختلف الأماكن، ويقوم بالتبليغ على الراديو، ويحضر مجالس الأسئلة والأجوبة في مناسبات الجماعة. فلما أسس الخليفة الرابع رحمه الله في 1986 جمعية عموم أفريقيا للجماعة الإسلامية الأحمدية، فقد عين السيد إسماعيل آدو أول رئيس لها. ولما بدأ حضرته رحمه الله أردو كلاس تعليم اللغة الأردية لغير الناطقين بها في عام 1994، كان السيد آدو من تلاميذ حضرته الخواص، وكان يجتهد كثيرا ويبذل ما بوسعه لتعلم اللغة الأردية، وكان مشهورا باسم برا بتشا أي الطفل الكبير. كان من غانا والناس يعرفونه. كانت له زوجتان، كان عضوا في مجلس انتخاب الخليفة عند وفاة الخليفة الرابع رحمه الله. فلما بدأت الجامعة الأحمدية هنا في بريطانيا، عين السيد آدو مدرسا فيها، حيث درس اللغة الإنجليزية لفترة قصيرة. كان ملتزما بطرق التقوى، وعابدا وشاكرا ورحيم القلب ومشفقا جدا. كان متحمسا للعبادات أيضا. أخبر أهله بأنه كان مداوما على صلاة التهجد، ولم يكن يتركها حتى لو كان مريضا،
وكان يتلو القرآن الكريم بلحن جميل وصوت ملؤه الألم والحزن. كان يحفظ كثيرا من آيات القرآن الكريم التي كان يحفظ ترجمتها وتفسيرها أيضا ليستخدمها في التبليغ والتربية. يقول بعض الإخوة الغانيين بأنهم رأوا في بيت السيد آدو نسخا من المصحف الشريف التي كتب على هامشها ملاحظاته. لقد وفق في عام 2005 لحج بيت الله مع زوجتيه الاثنتين. كان دائم الابتسامة متواضعا وبسيطا. رفع الله درجاته وغفر له ورحمه. لقد ترك خلفه 10 من أولاده ذكورا وإناثا و23 حفيدا وحفيدة. وفق الله تعالى ذريته أيضا للالتزام بالحسنات والتقوى والارتباط بالجماعة. وكما قلت سأصلي عليه صلاة الغائب الآن بعد صلاتي الجمعة والعصر. الحمد لله نحمده ونستعينه الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.